دكتور، انا من اقعد الصبح السكر مالتي مرتفع، وانا متبهرز بالاكل وملتزم بالجرعه، شنو السبب؟ قبل ما اقول لكم، بخيل ما يصلي على الرسول، متابعه و explore. تعالوا يا خل اشرح لكم. بالبدايه، هاي الظاهرة اسمها ظاهره سوموجي. وياي شنو هي ظاهره سوموجي؟ احنا بالليل من ناخذ جرعات عالية من الانسولين راح يهبط عندنا السكر. ايش راح يصير؟ راح الانسولين ينام. منو راح يقعد؟ ال glucagon، ال epinephrine، وال growth hormone. هذين الثلاثة راح يصعدن السكر. فشنو العلاج؟ دكتور، قعدت الصبح صاعد عندي السكر، لازم ازيد الجرعة مال الانسولين بالليل؟ لا، هذا غلط. احنا لازم شو نسوي؟ نسوي العكس، نقلل الجرعة مال الانسولين بالليل على مود شو يصير؟ ما يصير عندنا هبوط بالسكر، على مود هذين الثلاثة ما يصعدن السكر. فقبل ما تروحون، بخيل ما يصلي على الرسول، متابعه و explore. كان وياكم اخوكم الطبيب عبد الله الخفاجي، بكالوريوس طب وجراحه عامه. عافاكم الله وعافى كل ذرياتكم. تحياتي.